السلام عليكم خوتي العزاز. اليوم هبطنا الكليبات كاملين، خلينا غير اللوزة حيت والدة مخصناش نهبطوها للبحر. دابا يلا وصلنا تنقدو المسائل ديالنا باش غندوزو النهار كامل في البحر. دابا تنجمعو البارطاج ديالنا باش نحطوه ونمشيو نضربوها بشي عومة. خرج عليه خرجي واش عندي. فهاد اللحظة البحر بدا تيعمر يشكل علينا خطر، خاص كلشي يخرج. خديو راسكم من البحر. خوتي العزاز، ضربتنا واحد الموجة طيحاتنا بزقت لينا حوايجنا. انا جينا تنشفو من هنايا الاجواء. البحر شويه هو زويون ولكن فيه الطروفه ديال العماره شويه قاصحين. يلا تيعمر اخوتي. هما الكليفات جاو لهنايا، هاهي الكليسه وشويه ندو معاهم. يلا تعاوموا يلا سير تعاوم سير خل تعاوم سير تعاوم. لا سي مونسيا عندك كنفزقو عاوتاني. سير تعاوم سير لانسي سير. دخل تعاوم. زيد دخل تعاوم دخل. بحال الديكور طرالنا طروفه مورا طروفه. شوف يلا ما حطش الكلاب بالخطر. احنا شوف واش شي الطرف الاخر كي جاي بحال هكا طرالينا ولا شي 7 ديال الطروفه. الكلاب تيعرفوا يعوموا، ما حسوا لا بخطر لا بوالو. شوف ها الخطر جاي، هما الكلاب غنحسوا بالخطر، ولكن اللي تيعرفوا يعوموا راه ما حسوش بالخطر. ماشي هاش راه هو الاخر حس بالخطر خرج. هادو لا، تبان لهم قضيه عاديه. السي سير جبتيها. أول هاز قريت جيبي تينيسة ماشي ديال ديري معايا خوال. لا هاديك تجيبها ليا انا، تعطيك الماكل. زيد لانسي السي زامدا كريسي بونكا. فين صاحبي؟ هو صاحبي جاو قال عندي صاحبي ما توشي. هاي تعرف بتبدلي الصداع بتقيدهم. ما قيدكمش، قيدكم واحد صغير شوفوا خلي هذاك راه حمق ما ضاع.
انت ما خصنيش تخرجي، غنطلب فيه باش يخرجك ياك. البروس اكل البروس انايا اكل البروس. البروس حوير. من الصباح وانا تنقول يا ربي خرجها. اش فين نسيت الليغا باقا مزيانه. انت تعمل معاهم البوكس. ديال البوكس. تعمل معنا شحال ديك الكليب. انت لو ماشي تجريبه. لا خويا التجربه ديال الراس. باقا باغي اللي ديال حنايا. شو الموطور فينا هو؟ لا هيدوي يدوي مع شي واحد. هيدوي مع شي واحد. والله احلى طعام. الله الله الله. شي كطعام ما خويا كاينه. كاين كلشي. ما تدش عند الحاجه كتجي دوز عند. شوف بحال ديك الشكاره. راه نجيب فوقاني واحد طاعة الماء جمدة. هذا فيها الكمامات. هو صايب طلعت عندي مناظر او تنكون مناظر تحليل ما تبينوش. يجي تحفظ ضروري البقرة هذا خصك ضروري تاكل الا ما كليتيهاش راه ما كاين والو بحال ما ضربتيش. داكشي اللي كاين اخي. حنا فيه في دول الكورة ياك. هو الكورة. هذا هو حنا خويا من صغرنا. وفين كبرنا حنا. وما يعوم فيها اللي تيعرفوا. صحاب الكونتر هذا. هات خلي الدراري يلعبوا كورة. زيد هذه الطيارات. زيد هات الفريه راه غطير هذا. خليها الدراري يلعبوا كورة باش ما يهضروش معاهم. هاجيك زاندا. اليوم الدراري يلعبوا كورة. هما كليبات حداهم انتيليجون. وين درتي التينيكا؟ هاي كاينه ولا ما كاينه؟ اللهم بارك اخويا. نو الشيء
ترفع لك الشاي ما تشرب. هذا الثيابة هذه مع راسها خلينا يا طليلة هذا هذا درسي تفضل كل شيء غادي يشرب ماشي باين بلاتي صوت لانسيك طلع لانسيك طلع صوت طلع صوت دانس صافي انا نسيت شو هذا عمل لكم قرعه الماء بارك خلينا الخلية حادية الحوايج ومشينا عمنا جينا لقينا الخلية قايمة بالدور ديالها كلشي في امان الله. باطمان صاحبي خبان الشمس نو أصي زابي أصي بونجا سير بونجا سيبيا سيبيا هاي بونجا لا سير هاي أصي شو قلت؟ أصي إن شاء الله أصي شو قلت؟ زنطة
صور الصغير صور يا ساجي سوايا بلاتي هيا اي واحد تتسب اي واحد هاي مسكينة خسبوة أصي أصي مشاي شو قلت لك أصي هي أصي أصي أوزيا كيف تشغلوا هذول عايزين شاي هاي فينا توكل قاتل سكن على الباب أنا ليه باطل أنا روح داير هنايا عايزين شاينا أتوسي لا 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 صابر قادشوا لنا المكان قادشوا لنا صافي بارك عليكم شنو؟ كيف حالكم؟